مخرج وسواق تاكسي وفتاة ليل بيحاولوا يهربوا من الزحمة اللي عاملها موكب، فبتبقى مغامرة في شوارع القاهرة. بعد موت مراته، مريض جذام بيبدأ رحلة من أبو زعبل لقنا مع طفل من دار أيتام عشان يدوروا على عائلتهم. علي اللي فاكر خطيبته بقت معزة، وإبراهيم اللي بتجيله نوبات بيسمع فيها أصوات عالية، بيسافروا في رحلة لفك الأعمال زي ما الشيخ نصحهم. دي أفلام مصرية شفناها مؤخرا بتنتمي لنوع أفلام الطريق اللي مش متعودين نشوفه في السينما العربية، لكن محاضر وبقوة في سينمات عالمية كتير، وتعتبر السينما الأمريكية هي المنتج الأول ليه. ومن أشهر أفلام الطريق اللي أنتجتها هوليوود ليتل ميس سانشاين، سايد ويز، نبراسكا، ذا جود ذا باد أند ذا أجلي، سبيس أوديسي. يمكن ده راجع لطبيعة الثقافة الأمريكية اللي ابتدت مع هجرة المزارعين والمضطهدين دينيا من أوروبا، ثم تطورت مع الهرب من الحرب الأهلية للغرب والجنوب وحمى البحث عن الذهب. وبعد ما الأرض اتمهدت وتحولت عربيات الحصنة لعربيات بالبنزين، خدت الثقافة دي شكل تحدي الطريق نفسه واكتشاف القارة. بتتميز أفلام الطريق بمجموعة من التقاليد السينمائية، وفي الفيديو ده هنتعرف على 5 ملامح مميزة لأفلام الطريق. أول حاجة هي الحبكة الكلاسيكية حوالين تيمة التغير والتجاوز. بتبتدي الحدوتة عادة في العالم العادي للبطل اللي بيجيله نداء يضطروا للسفر على الطريق. الدولارات فين؟ للوهلة الأولى يبان إن الفيلم مجرد تتبع لرحلة البطل في مهمة أو كويست ما، لكن الحقيقة الأفلام دي مشغولة بتيمة أوسع، وهي التغير. في أفلام الطريق في 3 حاجات بتتطور: رحلة وشخصية وهدف. تطور الرحلة هو أوضح حاجة عشان في انتقال من مكان لآخر، والشخصيات عادة بتتغير مع تطور الأحداث، وكنتيجة الهدف الكلي للرحلة ممكن يتغير أو يبقى أقل أهمية. الشخصيات اللي بتبدأ الرحلة ممكن يكونوا منبوذين اجتماعيا، أو محتاجين يقبلوا شيء عن نفسهم أو يغيروه، أو حتى يكتشفوا كنز. ممكن يحاولوا يرفضوا الرحلة، لكن بتحصل حاجة بتدفعهم إنهم يخوضوها، والطريق بيكشف ليهم جوانب من شخصياتهم بتخليهم يرجعوا لعالمهم العادي ومعاهم معرفة أو قوة اكتسبوها من الرحلة. عادة الأبطال بيوصلوا للجهة المقصودة في نهاية التلت التاني من الفيلم، ولكن بيكتشفوا إن ده محلش مشكلتهم، وبالتالي بيتغير هدفه. تاني حاجة وهي اختيار السرد الخطي. ذيب هو طفل بدوي بيخرج في رحلة مع أخوه الكبير في صحراء الأردن لإرشاد جندي إنجليزي وصديقه لطريق الحجاج المهجور، والرحلة بتتغير كليا بعد ما قطاع الطرق بيهاجموهم ويقتلوا الأخ والجندي وصديقه، وبيضطر للتعايش مع قاطع الطريق، وبنشهد تحوله من طفل صغير لشخص بيفكر في الانتقام لأخوه. أفلام الطريق عادة بتتبع السرد الخطي اللي بيعرض تسلسل الأحداث الطبيعي من غير تلاعب في الزمن، فبيحطنا مكان شخصية البطل عشان نتأثر ونعايش رحلة التغير اللي بيمر بيها. ثالث حاجة التيمات المتكررة اللي ليها علاقة بأفلام الطريق، فبنلاقي الطرق الواسعة منها اللي بتخلينا نشوف مساحات مفتوحة زي فيلم مشوار عمر وزيب، أو حتى الطرق الضيقة والمزدحمة زي ليل خارج. كمان صور الاستراحات وترابيزات الأكل والمطاعم والموتيلات اللي بتتحول لمكان يمكن للأبطال والمشاهدين فيه إنهم يستريحوا من تعب الطريق ومن ملاحقة الأهداف، وفرصة لإجراء حوار بينهم قد لا يسمح الطريق بيه. وبطبيعة الحال هنلاقي صور وسائل المواصلات والتنقل اللي ممكن تكون حصان أو عربية أو حتى صاروخ. رابع حاجة هو أسلوب التصوير والتكوينات البصرية. بيعتمد الكثير من مخرجي النوع ده من الأفلام على أسلوب تصوير وتكوينات بصرية معينة لخدمة قصصهم. فزي ما البطل بيخوض رحلة بيواجه فيها مشاكله، برضو عربيته أو حصانه بيتحط في مواجهة المجهول والمخيف، فبنلاقي اللقطات البانورامية اللي بتورينا وسيلة المواصلات كشيء محدود في مقابل المنظر الطبيعي الحر المفتوح، وده بيدينا انطباع عن مستقبل مش مفهوم ولا مأمون العواقب، زي اللقطة دي اللي بيوصل فيها ذيب للبير واللي بيبان من بعيد إنها نقطة أمان، إلا إنها بتتحول لخطر لما بيهجم عليهم قطاع الطرق. أفلام الطريق كمان بتفرض حركات كاميرا معينة عشان تعبر عن حركة مستمرة من نقطة لنقطة، وتخلي المشاهد يحس إنه جزء من الرحلة وتنقله إحساس مرور الوقت. وعشان كده
في أحيان كتير هنشوف الطريق كأننا بنشوفه من وجهة نظر الشخصية عشان نحط نفسنا مكانها في مغامرتها. وده بينقلنا للنقطة الخامسة، وهي علاقة وسيلة المواصلات بالأبطال في الرحلة. قد يكون اختيار وسيلة المواصلات ضرورة بتفرضها أحداث وطبيعة الفيلم زي زيب مثلا، لكن في كتير من الأفلام بتتحول وسيلة المواصلات لانعكاس مشكلة شخصية البطل. في مشوار عمر مثلا، فاروق الفيشاوي راكب عربية حديثة فارهة بتعكس المفارقة بين ثرائه وبين إحساسه بأزمة وجودية ومحاولته البحث عن معنى الحياة. وممدوح عبد العليم اللي بيحاول يخرج من قريته بيركب عجلة بدل الحمار كنوع من التمدن اللي بيعكس طموحه. ومديحة كامل اللي بتدور على أسرع مكسب في أقل وقت بتلجأ لسواقين النقل اللي بيوصلوها وبتنزل وتسيبهم قبل ما تتورط معاهم في أي حاجة. يديك هنا. اتكلمنا على مدار الفيديو عن أمثلة بتطبق الحبكة التقليدية لأفلام الطريق، لكن لازم نشير برضو لأفلام تانية حملت بعض صفات أفلام الطريق الشكلية أو الجوهرية. في فيلم غزل البنات مثلا، الأستاذ حمام وليلى بيخوضوا رحلة طريق في النص التاني من الفيلم، اللي بينتهي بأن أستاذ حمام بيدرك استحالة علاقتهم لاختلاف طبقاتهم الاجتماعية وأعمارهم. لكن بتغيب عن الفيلم التكوينات البصرية الواسعة، لأن السينما في الوقت ده كانت معتمدة بالكامل على التصوير الداخلي في الاستوديوهات. وفي فيلم المخدوعون بيتتبع توفيق صالح طريقة سرد مختلفة. فالفيلم بيحكي عن 3 أشخاص بيحاولوا يوصلوا للكويت من الطريق البري في العراق عشان يلاقوا فرصة عمل، بس هم بيوصلوا للكويت في نهاية الفيلم مش في نهاية الفصل الثاني، لأن الوصول هو النهاية المنطقية اللي بتحل مشاكلهم، واللي بيتحملوا عشانها كل المعوقات دي زي قلة الفلوس والنقط الحدودية والطريق المولع بشمس أغسطس. توفيق صالح كمان استخدم الفلاش باك بدل السرد الخطي عشان يعرفنا الأسباب اللي دفعت الأبطال للمخاطرة دي، فبيورينا تاريخ الشخصيات وتعقيداتها. ونقدر نعلم الصغير. أيوة. وفي فيلم انترستيلر، ورغم استخدامه لوسيلة مواصلات غير تقليدية وطريق غير عادي، يظل هدف الرحلة مألوف في أفلام الطريق، وهو البحث عن حياة جديدة حتى لو كانت على كوكب تاني. في النهاية تعتبر أفلام الطريق امتداد لثقافة قديمة من أول الإنسان البدائي اللي رسم على الكهوف رحلاته، واللي بيعتبرها المخرج الألماني فيم فيندرز أول حكايات للطريق، مرورا بأساطير إغريقية وعربية وصولا لحكايات حديثة زي مغامرات هاكلبري فين اللي كتبها مارك توين. وفي النهاية دي مجموعة من أشهر أفلام الطريق، وممكن تقولوا لنا عن أفلام طريق تانية أثرت فيكم وكان فيها بعض الملامح اللي اتكلمنا عليها في الفيديو.